السلام عليكم شباب، كيف الحال؟ تسمعوني؟ وعليكم السلام. نسمع يا دكتور. أبغى كل واحد يطلع ورقة وقلم، أو إذا أنت تستخدم الجوال أو اللابتوب هنالك سوفت كوبي تقدر تشتغل عليه سواء وورد أو في النوتس، لأن راح نستعرض فيلم وبسألكم بعض الأسئلة فيه قبل لا أدخل بالمعادلات الرياضية. إيش رأيكم؟ جاهزين بالفقيه؟ نبغى نسمع غير من عبد الله. اوكي، ابدا بالاسئله ولا بالفيديو اول؟ خلونا نبدا بالاسئله عشان نحفز، نخليكم يعني تشاهدون الفيلم وفي بالك تسجل مشاهده، لان ان شاء الله بعد التخرج قد ترسل للموقع ويطلب منك مديرك انك تعطيه تقرير او تبدي راي. الاسئله هي كالاتي يا شباب. راح نشوف احنا there is in the video a backhoe bulldozer او نعم بلدوزر، نخلي باكهو تراك واجن and at the back. ما ودي اعطيكم هذه، لا. طيب there's in the video operation، نسميها operation اللي هي loading. Questions are as follows. Okay. 1. What's the cycle time? خلينا نقول what's the productivity / cycle time for the loader اللي هي نفسها backhoe، لأن backhoe تستخدم في هذا المثال loader. What is the loading time for the wagon? 3. What is the waiting time for the wagon? wagon اللي هي عربة التحميل. 4. What is the type of the wagon? 5. What other equipment that help or assist in the operation? Operation اللي هي loading. That's the main operation of loading. 6. What is the cycle time of the wagon? اوكي شباب، هل الأسئلة واضحة؟ بخيت؟ السؤال الرابع يا دكتور بس تعيد. السؤال الرابع what is the type of the wagon؟ شنو نوع الواجن هذه؟ شو نسميها؟ طبعا ربما يعني الطالب قد لا يلم بهذه كلها، ولكن من خلال الاكسرسايز والمناقشة تقول اوكي هذا النوع اسميه بمسماه لما انا اروح للموقع له اسم، اي معدة تشتغل. في سؤال ولا ننزل الفيلم؟ يلا
ايش رايكم؟ دكتور رقم 5 بس وش المقصد بها؟ ممتاز. اللودنج ايش نستخدم احنا؟ نستخدم، راح نشوف لودر اللي هي الباكو، والواجنز اللي هي القلابيات. احنا هي قلابيات او الواجنز. في معدات اخرى ما تدخل بالانتاجيه مباشره، بس راح نحسبها في الحساب. احنا ما ودنا الطالب ينظر لعمليه حل السؤال هي فقط كمساله رياضيات. كمهندس لازم تاخذ عوامل اخرى في الحسبان ما تدخل في المعادله. غيره. جاهزين؟ الزير موجود؟ يا ممتاز. بالفقيه جاهز. عبد التواب جاهز؟ ما نسمع من عبد التواب. نفيسة؟ طبعا أنا أختار عشوائيا. يس، النفيسة جاهز. السلطان؟ المغيرة؟ السلطان موجود دكتور. إيه، بس سمعت سؤالي؟ أوكي. إذا بيردي الآن هو، خلينا نشوف مدته كم يا شباب. مدة حوالي 7 دقائق. أنا بعطيكم 10. إيش رأيكم؟ 10 من الآن، قبل لا أعطيكم الرابط. الآن عندي 11 و10، خلينا نقول 11 وثلث. احنا جاهزين نحل السؤال من 11 وثلث أو الإجابات على السؤالات إلى 11 و25 أو 30، بعدين نكمل السلايدات. إيش رأيكم؟ تمام؟ أبغى أصوات زيادة. المرشدي، جبرين، العتيبي، جاهزين؟ تمام يا دكتور. يلا good luck. الآن عندكم إلى 11 وثلث. توكلوا على الله.
السلام عليكم شباب. عليكم السلام ورحمة الله. يلا جاهزين للمناقشة؟ هيا يا شباب، هيا بنا. خلصت يا العجمي؟ إيه يا دكتور، بعض الأسئلة قدرت أحصل على بعض ما يخالف، مو بالضرورة يعني كلها تجاوبون عليها شباب. The best you can، لأن هذه أشبه ما أسميه أنا في الإكسبيرمنت. Okay, it's an experiment. Our experiment construction methods and equipments هي في البروجكت سايت. جاهزين؟ يلا نبدأ بعمر الشهري. عمر موجود؟ معك يلا يا عمر، يلا شنو السؤال الأول عمر؟ السؤال الأول what is the cycle time for the loader أو productivity. أو تفضل. البرودكت. حسبت أنا تقريبا 38 ثانية. طيب 38 ثانية. طيب في أحد يتفق إذا هو قريب له ولا أبعد من ذلك؟ خلونا ناخذ من العمران قراءة أخرى. ما هي قراءتك يا العمران؟ واحد يقول 35. ممتاز، لأن هذه تساعدنا بعدين في آخر شابتر اللي هو نقيس التوتال برودكتيفيتي، إن حتى لما تروح للموقع قد يكون الأرقام متقاربة. أيوة. العجمي يقول 42. أوكي، أنا ما سمعت من العمران يقول 39. أوكي، يلا ناخذ رقم أخير. النفيسة وينه؟ يقول 40. not bad، يعني عندنا الرينج يعني 5 قراءات from 38 إلى 42، يعني almost average 40 second per cycle. صح ولا لا؟ طيب أوكي، هل هذا واضح؟ طيب احنا عرفنا السايكل حق ايش؟ اللودر. السؤال الثاني شو يقول؟ إذا الجواب السؤال الأول 40 second per cycle، شو نحولها شباب؟ هذه لازم نحولها إلى cycle per hour ولا لا؟ always we standardize it. طيب هذه كم راح تكون per hour؟ فورتي على 60. طيب بس كذا 40 على 60 تطلع لنا بير اور؟ مو معقولة. دكتور ال 40 هي الثانية صح؟ هي الثانية. اي فنقسم على 60 دي 60 ثانية عشان نحول من الثانية للدقيقة ومن الدقيقة إلى الساعة. طيب ما حولتها، بس أنت حولتها للدقيقة أو سليمان حولها دي. إذا تصير 40 divided by 60 divided by 60 تعطينا number cycle per hour إذا بنطلعها per hour. طيب إذا per minute تصير 40 divided by 60 which is how much 40 by 60 يعني فيها 0.67 minute per cycle. طيب السؤال الثاني يقول إيش؟ What is the loading time for the wagon؟ أوكي، مصعب الجبرين يقول 71. إذا الجواب الأول 40، السكند الثاني 70 صح؟ 71.5. واحد يقول 73. طيب ممتاز. واحد يقول 1 minute point 15. ممتاز، لأن عندنا عدة واجنز. واحد يقول 81، يعني الفارينس هنا عندنا كبير between 70 إلى 1.15 so far.
ممتاز، جميل جميل، شكرا. خلونا نوقف بس على هالارقام لانها راح تكون متقاربه. اذا عندي الداون سايد 71.5 والابر سايد 150 مينت. اوكي، لاحظ القراءات اخذتوها على نفس الواجن الاولى ولا ديفرنت واجنز؟ لانه لو على واجن واحده يعني ترك واحده بتصير الارقام متقاربه. تو واجنز. اوكي، اذا معناه كل ترك يعني كل سياره تحمل يبغى لها تقريبا من 70 ثانيه الى 1.5. اذا التحميل عندي 70 الى 1.5. في هنا مشكله يا شباب، كيف انا السايكل الاولى عندي 40 صح ولا لا؟ اذا احنا شفنا اللودر او الباك هو كم سايكل عشان تحمل ترك واحد with two wagons؟ 2. طيب تحتاج 2 سايكل. اذا احنا افترضنا السايكل 40 اذا تحتاج 40 times 2 80 second لود. كيف البعض طلعها 1.5 وبعضها واحد طلعها 72 اوكي، لان السايكل الاولى قد تختلف عن الثانيه، بس احنا ناخذها في الافرج. اذا الافرج جواب السؤال الثاني خلينا نقول on the average 80 يعني تقبل الحل من 70 الى خلينا نقول maximum 100. اوكي طيب السؤال الثالث اللي هو ايوه، ايش السؤال الثالث يا ابو الفقيه؟ السؤال الثالث يقول what's the awaiting time for the wagon، يعني مدة انتظار الواجن لما. ايوه كم يا؟ أنا أتوقع إنه 30 seconds. انتظارها الانتظار لما تجي الواجن اي الثاني. احنا نقصد الانتظار قبل التحميل. اي 30 seconds، مو كثير. طيب توافقونا شباب؟ نفس التوقيت للسايكل حقت الواقع. لا يا ابني هذه تحميل. لا انتظار هذه ما قبل التحميل. اي لان تروحون بعض المواقع شباب تشوفون سيارات واقفات 3 4 ورا بعض. هذه نسميها في كيوينج ثيري انه بعض السيارات تكون مزدحم موقع العمل، تنتظر 4 5 دقائق عشان تتحمل دقيقه او نص دقيقه. الفيديو ورانا ما توقف اولموست صفر، يعني تجي سيده وتحمل صح ولا لا؟ فمعناها this is good plan good organization. طيب اوكي السؤال الرابع اذا almost zero يعني الويتنج تايم، وهذا احيانا نسميه سبوت تايم، يعني على ما يدخل السواق يعرف اللي قدامه مشى ويجي. السؤال الرابع what's the type of the wagon؟ ايش نوع الواجن؟ هل نسميها هذه قلابي شباب؟ ممتاز. شو نسميها يا المرشدي؟ اخذناها حنا. يلا جبرين شو نسميها؟ دبل واجن باتم دمب. ممتاز فيصل المرشدي. تز باتم دمب يعني القلابي شباب لما يكون عندنا ترك وايش يصعد سلندر يقفها ويرميها يا على جنب يا بالخلف، انما عندما تنزل التربه من تحت نسميها باتم دمب، يعني ما يحتاج عندك بستن عشان ترفع، لا بس تفتح من تحت. انا متعمد اسال هالسؤال عشان نعرف ليس فقط حل الاكسبيرمنت انما تعريف المعدات. السؤال الخامس what other equipment assist in the operation of loading؟ يعني ايش الاشياء الاخرى اللي ما داخله بالانتاجيه مباشره؟ ممتاز. ووتر سبراي تراك هذا عشان ايش؟ الهاي واي ما يتاثر. ستريت سويبر بلدوزر. ممتاز. غيره شفنا البلدوزر بيهايند انه هو اللي ينظر من ورا. شفنا معدة كذلك على الاسفلت عشان ايش؟ السيارات اللي رايحه وراجعه.
في واحدة ووتر سبراي عن الغبار. إذا هذه كلها تدخل بإيش؟ ما تدخل بالإنتاجية مباشرة، بس أنا راح أخذها في الكوست ولا هي موجودة في الإكويشن. هنا تيجي الناحية العملية. طيب next السؤال الأخير. What's the cycle time of the wagon أو the truck؟ بخيت البكيري، شهراني موجود، يحيى تسمعوني شباب؟ مكان مبين يا دكتور. الوقت بالتحديد ما يمكن ممتاز. رد الشباب الاثنين، ما ادري تقرونها ردودهم ولا بس تطلع عندي؟ تفضل يا عمر. صعب يا دكتور لانك ما تعرف رائع، نفس الشحنه ما تتحكم. ممتاز. الفيلم ما يبين كم المدة الزمنية، لأنه لو مرينا كم ياخذ وقت يروح ويرد نقدر نحسب السايكل. خلاص أنا أكتفي بهذا الشرح، خلونا ندخل بالسلايدات عشان نكسب وقت لأن أمامنا 25 سلايد. خلاص شباب، شكرا. keep this in mind لأنها help you to understand the following equation. إذا احنا شفنا شغل الدوزر والواكنز، في أنواع كثيرة. احنا حطينا سكريبر والآن هذه الواجنز، وفي هنا يذكر conveyor belts هذه في الكسارات وفي المناجم، وترينز قاطرات. إذا هذه كلها أنواع. أوكي، إضافة إلى الدوزر واللودر والسكريبر. طبعا في الفيلم الباك هو هي اللودر، والدوزر شفناها بس تحمل مسافات قصيرة، أما المسافات الطويلة هذه اللي trucks, wagons, conveyor belts and trains. Most of build type conveyors are portable units، يعني أقدر أنقلها من مكان آخر. However, conveyors are capable of moving earth and stone for long distance at a high speed. The ability to move earth for highway construction has been demonstrated in Great Britain. In the US, they have been utilized on a number of large construction projects such as dams. يعني في مشاريع الضخمة زي السدود يستخدمون فيها conveyor belt. طبعا أنا شفتها كذلك في مشروع المترو، كانت في محطة تحفر خلف فندق الشيراتون على طريق قاطع طريق الملك عبد الله مع الملك فهد. فكان في حفرة عشان هي بيج ستيشن، عمق الحفرة حوالي 40 متر، طولها 60، في عرضها حوالي 40، فكانوا يستخدموا conveyor belt. إذن the application are they limited by large capital cost. هي يجرى دراسات اقتصادية لمعرفة الطريقة المناسبة. طبعا confidential freight trains اللي هي متى تستخدم القطارات الآن، على سبيل المثال حقل الجلاميد في شمال المملكة للفوسفات ينقل قاطرات تأخذ 2 إلى 3 توصل راس الزور اللي هو شمال بناء الجبيل، ولذلك حتى في هناك بلانس يعمل بروسيسنج بعدين يصدر. هذا مثال في المملكة. اوكي. سبيشال ريل كارز طبعا تصير حتى في التنل، لأن حتى الفوسفات يعني either you dig it from top or you make tunnel under ولا queries. طبعا trucks and wagons هي أسهل طريقة وأكثر مرونة، ولذا هي أكثر طريقة شائعة في construction hauling equipment. أوكي، يعني ما يبي لها installation زي الكونفير بيلت ولا trains يكون عندك سكة حديد. أوكي. The heavy duty rear dump truck is mostly widely used because of its flexibility.
there is a wide of range of dump truck. بعضهم 10 cubic meter، بعضهم 20. طبعا كل ما نروح للمناجم يزود 30 40 أحيانا. طبعا ممكن هي تسير على الببليك هاي واي، تستخدم الطرق، بينما الميثود الأخرى ما يستخدموا الطرق لأن تعمل دامج، يعني لها سكة حديد ولها يعني طريق مختلف off the highway. طبعا figure 426 يورينا example. هذه نسميها لودر مع ذراع طويل، والإنجن مرتفع، في حين البلدوزر إنجن تحت، وعادة تستخدم لدف التربة. هذه ممكن نستخدمها بدل البلدوزر، بس أكيد بتكون إنتاجيتها أقل. فإذا هذه نسميها لودر، ذراع طويل وباكيتين. في حين في الفيلم شفنا الباك هول. طبعا هذا سمبل اكزامبل اللي هو دمب تراك. هذا يشتغل بالبستن، شوفون البستن هنا يدف العربة وبعدين يفرغ. Operation and employment. Wagons are end dump or side dump. Bottom dump are preferred for moving earth and crushed rock because of their ability to dump and spread widely. هنا نجي للأسئلة الكمية. بالنسبة للtotal cycle time is a sum of fixed time اللي هي spot plus load. اللود شفناه احنا قد ياخذ من 70 إلى 100 ثانية. maneuver and dump. طبعا variable time اللي هو الهول and return في الذهاب والإياب. احنا اللي عملنا المقايسة كان فقط في التحميل. Fixed time includes spot, maneuver and dump. هنا عندنا تيبل للنوعين، البوتوم والرير دمب بالنسبة للتراكس. وهنا الجوب كونديشنز ار بين زي ما سوينا احنا في السابق. السكريبر عندنا favorable, average and unfavorable. favorable عندما تكون دخول وخروج التراك سهل في هاي واي. unfavorable عندما تكون المنطقة وعرة وفيها مناسيب كثيرة. نجي الآن نحسب اللود تايم. اللود تايم ايش يا شباب؟ احنا عندنا، لاحظوا عندنا لودر او باكو وعندنا تراك، فنقصد فيها هنا التراك اللي هي الهول يونتس. اللود تايم equal whole unit capacity، خلينا نقول 10 cubic meter على اللودر production at 100% efficiency. راح نشوف في عندنا given load time number of bucket loads time excavator cycle time. لاحظوا احنا في الفيلم شفنا it takes 2 cycles. نقول مثلا الباكت حق الباكو 3، اذا number of bucket loads 2 times excavator cycle time اللي هي 40 second. اذا 2 times 40 almost 80 second اللود تايم حق الواقي. نبغى الآن نعرف لكل اوبريشن كيف نعرف الهول يونتس نيدد. هل أنا أحتاج 10 تراك، 15 أو 20؟ وهل لما أجرب. أوكي. To solve this, to answer this question, okay. احنا نفترض ان الباك هو او اللودر 100% يعني ما توقف efficiency. اذا في assumptions. بعدين نستخدم اللودنج ريت ونعرف مثلا سايكل 40 times 280، واذا كان الباكت خلينا نقول 3 متر او 5 متر اذا 2 times 5 يعطيني 10. نقول 10 cubic meter for 40 second. إذا equation productivity equal number of cycles times the volume of the bucket. Okay. السؤال إذا ما هو number of haulers؟ إلا مبني على assumptions أن الهولرز أو التراكس تيجي ما توقف. الهول يونت سايكل حق كم يطول divided by load time. أوكي. لحظة شباب. أنا على طيب. دي محاضرة. معذرة شباب. إذا أنا عندي number of haulers
equal whole unit cycle divided by load time. Straightforward. Although this method gives reasonable values for failed use, it should be recognized as the instance of the loader waiting for whole units will occur in the field when this method is used. Okay. More realistic, يعني أكثر عمليا, it can be used by computer simulation. طبعا احنا ما نسوي simulation اللي هو المحاكاة لأن يعني موضوع متقدم شوي. The number of trucks طبعا دائما نعمل لها round off the next stage لأن تطلع لنا كسر 4.5 4.8. Using this method, the expected production is the same, though the excavator simply excavating a stack line. هنشوف تطبيق لهذا الخطوات. The system output is assumed to equal normal loader output, including usual job efficiency factor. We will see what we mean. If more than theoretically required number is supplied, no increase in system production will occur. يعني إذا كان عندنا الأوبتيموم 10 حتى لو تحط trucks 12 راح تزيد الإنتاجية. لكن خلينا نقول الأوبتيموم 10 جبنا 8 الإنتاجية راح تقل. طبعا الإنتاجية اللي أنا أقصد فيها عندنا two equipment are interacting اللي هي اللودر plus التراك. Then determining the number of whole units needed. Equation 417 كما نشوفها هنا, expected production actual number of units divided by n, which equal excavator production. Example 412. Given the following information on a shuffle truck operation. ليه؟ لأن الترك لحالها تركب احنا نصيغ السؤال احيانا نبغى نعرف بس الشفل او هو نفس اللودر او باكو احيانا بس الترك, ولكن هذه العمليه لما تصير الاثنين نستخدم المعادلات السابقه. Calculate the number of trucks theoretically required for the combination. Calculate the expected production if two trucks are removed. طبعا شنو المعطيات؟ الشفل production 283 bank cubic meter per hour, job efficiency 0.75, truck capacity 15 bank cubic meter, total cycle time excluding loading half an hour. يعني في الروحة والردة يبغى له والتنزيل نصف ساعة. المطلوب أنا أبغى أعرف number of trucks. جميل. اللود تايم يا شباب عندنا 15 اللي هي سعة التراك divided by production at 100% لللودر 283 يعطيني loading time 0.04. Truck cycle time equal 0.5 hour plus 0.05. اوكي اذا هذا كله معطى وهذا نحصله من هذه الايكويشن يطلع لي total cycle time 0.554. اذا number of trucks equal total cycle time على 0.04 اللي هي اللود تايم. يعطيني the number of trucks 10.3. انا اعمل له راوند الى 11. السبب ان سعر التراك او اجارها ارخص من اللودر. expected production اذا 2.83 times الافشنسي. لاحظ انا ما اخذت بالنظر العدد, اخذت البرودكتيفيتي اللي معطيني اياها بالسؤال 283 لللودر. بارت بي يقول طيب اذا انا عندي 9 trucks, احنا لاحظوا شباب اذا انا هنا الاوبتيمم 10.3 اذا انا عندي 9 اذا انا اقسم 9 divided by 10.3 times البرودكشن يعطيني 186. لنفترض اعطيتك عدد التراكس 12, ايش راح تكون الانتاجيه؟ تقدر تجاوبني؟ يلا يا العنقري, اي واحد يقدر يجاوب كم الانتاجيه؟ الزير, الفقيه, نفس ما هي. احسنت يا. اذا انا مو لما اشوف الموقع, شكرا, مو لما اشوف الموقع نازل فيه 10 20 معناه كل ما ازيد المعدات تزود الانتاجيه, لا,
احيانا ضيق الموقع ما يخليني ازود عدد المعدات. اوكي، احيانا زياده الانتاجيه ليست بزياده العدد. طيب، فاذا هذا اكسرسايز. جوب مانجمنت يدخل فيها كيف انا احسن ظروف الموقع. اوكي، طبعا هذه ملاحظه جميله. if the target small excessive spillage تشوفون كثير من تحميل التربه يتساقط سواء بالسكريبر بالكذا، هذا يؤخذ بعين الاعتبار، ولكن هذا يؤدي الى تقليل من الانتاجيه بنسبه 10 الى 20%. ما هي سعه اللودر مقابل الباكت مقابل التراك؟ هنا يقول suggested، يعني هي فقط للإرشادات، أنها تكون 3 إلى 5 أضعاف الإكسكافيتر. يعني تراك عندي 10 متر مكعب أو 15، يكون عندي سعة الباكت حق الباك هو أو اللودر 3 متر مكعب. أوكي، طبعا عندما نتكلم عن كلام شيل أند دراج لاينز هي أحسن في اللودنج للمسافات البعيدة. طيب، a whole unit capacity is recommended for the، يعني احنا شفنا من 3 إلى 5 في التراك بالنسبة كلام شيلز الدراج لاينز لأنها لودرز، فيعني يفضل أنها من 5 إلى 10 أضعاف التراك. يعني تراك 10 نقول 10 متر مكعب، وهنا يكون 1 متر مكعب. Okay, whole units that hold an integer number of bucket loads are also desirable. Okay, using partially filled to top of load is inefficient or bullshit. Time lost in spotting for loading is another major cause of inefficiency. طبعا هذه كلها ملاحظات عامة كيف احنا we increase the productivity. The use of two loading position of course reduce the loss of excavator. يعني شفنا هذا المنظر في يمكن chapter 3 في البداية على الشفل، إنه لما يصير على يمينك ويسارك وأنت عندك اللودر it will be faster. Techniques to maximize whole unit production. طبعا كيف احنا نحسن من الإنتاجية في النقل. اوكي، يصير عندنا starting and quitting times. don't overload whole units، مو معناه انك تعبيها انتاجيتها اعلى. حافظ على صيانة الطرق. اوكي، خلي يكون عندك تنظيم للمرور، يعني خاصة احيانا بعض المواقع تكون جامد، يعني too many traffic، يصير في lost time in waiting. provide standby units مثل ما شفنا انه احيانا يصير عطل في احد المعدات، فلازم يكون عندك معدات واقفة على جنب جاهزة. do not permit speeding، يعني لا تشجع على سرعة القيادة. in unit price earth moving contract payment of soil or rock to cut and fill exceed specified is called overhaul. طبعا اخذناها في الماس دايجرام ان احنا يعني المسافة بين الكت والفل تكون متفق على 100 متر، إذا زادت بيصير في زيادة في السعر. Overhaul can be minimized by selection of optimum design surface elevation and by use of borrow and waste areas at appropriate location. عشان ما تصير المسافات طويلة، يعني ممكن احنا نخزن تربة الدفن قريبة لمحلات الدفن نفسها. اوكي، اختتم بهذه المحاضرة. انا راح انظر خلصنا يكون بهذا آخر شريحة chapter 4. راح أنظر فقط للشباب اللي ما دعيت أسمائهم في المحاضرة السابقة، فتوقف بس، خلنا نوقف التسجيل هنا شباب وأخذ الحضور.